الحمد لله على هذا الانتصار. شكر اللاعبين اللي داروا مباراة كبيره، لانه لعبوا بدون ضغط. يمكن افكار جديدة قدمتها اليوم، واخا سرقتها من الدوري الانجليزي شويه، حاولت نقدمها. يمكن خصنا شوية الجرأة باش نقدموا افكار. المهم ما خصنيش نقول هاد الافكار، اللي كيتفرج شفنا هاد الافكار، الحمد لله طبقوها الدراري. ولكن رغم ذلك في الاخر كتشوف يعني واحد عشرات اهداف كتسجل، وفولتي يمكن هداف البطولة بغى يسجل يعني باي طريقه، وكنا حنا صحابو بغاو يسجل، ولكن ضيعنا فرص كثيره. كانت مباراة ثانية ب4 ولا 5، ولكن الحمد لله راضي على الاداء ديال اللاعبين.